وهذا الشط حلو، يعني واحد يضوج وين يروح؟ نجي هنا نتسلى شوية وهذه ونصير غصب ما نروح لاهلنا. والله موجود اكو كل شيء، بس الا بالغمق على الجسر اكو سمتي واكو شانق، هنا كله بلطي ناعم. والله يحتاجوا الروبيان والعجين، هذا اللي يحتاجه بس. واذا اتيد مثل عندك شبك تريد ذب تعرفه، ذب له علف تمن مثل مال المطعم شغلات كذا هاي، والذب له شبك وتصيده. قبل صيد شبوط، قطان، عجين، برزم، هاي صيده. هذا كهرباء ما خلت سمك ولا خلت شيء راكد، كله كهرباء وزهر سم ذبوله يصيدوه، هذا يصيدوه. والباقي اذا صار الماي شوية مو حلو يطلع البحر. زبيدي اكو بالبحر، هنا ما عندنا. هنا شانقه، قطان، شبوط، هي هاي موجودة هنا عندنا.